3. مرحبا شباب وبنات، معكم اترو. اليوم جبنا لكم فيديو جديد على قناة اترو. واليوم جايب لكم تفتيح صناديق ببجي موبايل كوريه، مفاجاة حلوة مع الدوشكا وبجاسم. شلونهم شباب؟ هلا والله. هلا طيبين. افاجئكم، انتم شفتوها بالتسريبات ولكن بالعالمين ما شفتوها. والله انا ما شفتها، والله انا ما شفتها. يلا نشوف. ما عندي. تفضل بس شوف، شوفوا شو شنو هذا ابو جاسم. عيش يطفي يدخن بصدر، اكو هذا الشيء يسموه خشب. صدق من اتعصب عليكم. هاتري طافيني. اهدى اهدى ابو جاسم اهدى. وهذا دوشكا. حبايبي طيبين. اي حلو. الشجرة تومسون ماكس ماكس homie ماكس. حبايبنا اللبسات باوع، بس باوع اخوه باوع، شوف الله عليك والله حلوة، يخبل من اجمل اخوه. حقيبة الظهر، اللبسه، صوت، ولكن بالكوريه راح يجي العالمية 16,000 شده. ما طول عليكم. لا مستحيل، ب 1620 شده. ويلي 10 فرات هذا ربي 1600 يا 10 فرات حمود هسه يخلص. هذا اغلى مني. هذا العين منو تدرون؟ جاسم. باوع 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 بس كثير على ابو جاسم 1600 والله. okay عمى المكتوب ينقرا من عنوانه. شنو هاي؟ هذا هذا ماركة جديد بس الي جا 1000 بالات 1620 شده. والله غالية اترو، غالية كلش. 4 royal pass ات، 3 royal pass ات. والله اخوي على الاقل 3 مرات جالي افتروا. شوف شوف حظي هذا، شوف ما تقدر تحكي. 1600 طبعا اجا 1600 اطلع من حقه، مو مثل طبعا طبعا. لا لا اجا طبعا اطلع من حقه، مو مثلكم. ما اريده لو ببلاش. لا والله تريده، تريده لو ما تريده، تريده لو ما تريده. اويلي اويلي، اويلي، تريد لو ما تريد، الريد، تريد لو ما تريد. Santa boys، Santa Claus. اويلي شباب لا حد يحكيني، انا طالع لفوق اقعد اشرب مته بين ما انتم تعاركتوا مع بعض. انا بالصداره. تشرب شنو؟ مته؟ مته مته. طيب إيه؟ ممكن تخبرني وتخبر الاعزاء المشاهدين وابو جاسم الورد شنو هو ال special او موجود هنا؟ هاي قدام شنو جبت؟ قرون؟ جبت لي خوذه؟ هلا شوف، اول شيء عندك هذا المسك اللي بتحكي عنه انت، بتصرعنا فيه من شيء. المسك اللي بتصرعنا فيه. ما انا جبت مسك هذاك المرة. لا لا حسبته وسويت حالك. طيب خلاص. الشغلة الثانية الخوذه، الخوذه صح. انت تحب الخوذ. okay. وهاي اللبسه اللي فوق اللي كنت تموت عليها بحسابك الاصلي ضل لابسها. طيب خلاص تمام. جاب اسطوري. شوف انت عارف ليش سكتتني؟ لان جاب الشيء خلفيته لون احمر من خلاص ما اقدر احكي. شوف المثل هذا حظ منو؟ حظ منو هذا؟ تعرفه ما حد اقول لك. ربي الكلمة طلعت من حلقي وسكتت. اللي لو اللي بقلبكم عرفتوها شنو. خلاص لو عرفناه نهاية ال streamer. اي الله علي هم نفس الكلمة. عمى عطرة لو عرفنا ابو جاسم نايم واحسن. ليش قعدت؟ ما المشكلة ليش اتصلت فيه؟ تعال دوشكا والله الساعة باطلة ومحولة. شوف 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 sorry ملك. classic Santa. اوف هلا. باوع علي باوع علي باوع علي والله يخوف، ما اقدر اباوع عليك، ما اقدر اباوع عليك. okay دوشكا حاليا شدات. بابا قد صفر شو 6000 باقي. لا يا رب بابا قد 7000. ربي حرام هاي كفر بعد 6000 شدة. انت جاسم حظك ما حلو، ما جاني شيء. اوه واحد. شوف كل هدول انا جبتهم. ها ايه فرحان قوي. ها طبعا هاي لبسك انت بنات انا اليسار اترو. هاي هاي كنت تلبسها. هاي هاي تسمع حبايبنا البنات انصحكم تلبسون هاي اللبسه حلوة لكن والله البنات حلوة هاي اللبسه. ها والله حلوة بالحقيقة ولا باللعبة؟ لا باللعبة. هاي انا هذا احلى. ها عشان مظلة اترو. والله ما حبايبنا طيبين. okay بعد 6000 شده. باو على هذا الغالي. هذا 안녕하세요. هذا المنو؟ ابو جاسم. لك روح، تعصبت. دوش كان تصير الاول. شوف. طبعا دائما انا الاول. اتروح. وين؟ صيح صيح. هاي شنو؟ ايش سالفة؟ حلوة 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 حلوة. nice nice one. منيح جاب شيء ابو جاسم، صار الثاني ابو جاسم. والله بقيت الاخير. فهو عليه والله حلوة. والله انا راح يجيك اترو. شفت الثاني؟ شفت level 2؟ level 2 والله هم حلوة. باع النجمة فوق، باع النجمة. اويلي واحد من نجمه. لا يا ربي مستحيل. يجنن، خرافية، جميلة، اعجبني. نعم حلوة كلش كلش، منتظره للعالمية. شو كنت رايح؟ مستحيل اترك. ها 4000 شده، 4000 شده. اقدر اتسيطر عليهم حبايبنا. ثواني حبايبنا، قبل ما هذا نفوز اسرع نجاب اخر 4000 شده ونروح على قناة اليوتيوب حبايبنا. ما اطول عليكم، تدرون من يجوا الصناديق هالمرة؟ لا، هالمرة نروح الشعبية حبايبنا، اللي يدعمني الشعبية. لا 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 ثواني، هالمرة الشعبية وبعدين التعاليق. 3 ب3 ما اطول عليكم. اللي ينطيني ماطورات. نجي هنا ال ranking، التصنيف 3 ب3 فوز اليوم. نجي هنا popularity ranking، الشعبية، تصنيف شعبية، اول العالم اترو حبايبنا. دائما هذا الاسبوع ما يفيد، كل اسبوع يروح لهاشتاجات ابدا حبايبنا. هذا الاسبوع ما يفيد، اسبوع يروح دائما عليك مجموع الدائمي 6 مليارات و874 مليون شعبية. ندخل هنا حبايبنا وندخل هنا ونختار ثلاثة، ثالث واحد، اول ثاني ثالث واحد اللي انطاني ماطور. الف مبروك 660 شدة. شلون راح اخذ لها؟ خلص ما اطول عليكم. نجي هنا نختار اللي ينطيني دراجة على السريع، اول واحد اللي يعطيني دراجة، اول واحد دراجة. مبروك على 660 شده، هذول فايزين. ونجي انا مرت الاخ اللي يعطيني دراجات النارية ونفوز اول واحد يعطيني دراجة نارية. الف مبروك، 3 فايزين، كل واحد 660 شده. وما اطول عليكم، مباشرة بروح على قناة اليوتيوب. قناة يوتيوب اترو يوتيوب فيها 9 ملايين، قربنا حبايبنا 9 ملايين و270 الف مشترك. اخر فيديو دائما بنيجي الصناديق ونجي هنا حبايبنا التعاليق الاحدث اولا، ونختار الشباب الطيبة هنا. منو هذا؟ مالك. الف مبروك، علق ID واسمك، علق الاف التعاليق. الف مبروك 660 شده. ATR رامبو، ATR رامبو، clan اترو يعني clan ي، ATR 0 بالعربي واسمك يعني clan اترو. فائز الخامس، الف مبروك. ATR AWM ATR روبن، راح اسوي اسمي ATR روبن. شوف ATR 0 بالعربي روبن، راح يصير اسمه، راح يصير اسمي. هاك مبروك، 3 الفائزين، كل واحد 660 شده. 6، 3 بالتعاليق، 3 بالشعبيه. يعني انت عندك حظ حبايبنا، يا انا هنا يا انا، انت على اثنيناتهم. اليوم ما راح يجون صناديق، لا تنسوا حبايبنا، اليوم ان شاء الله صناديق بالليل. تعالوا علقوا هنا الاف التعاليق وروحوا انطوني ماطوراتهم، حنفوز. ما اطول عليكم، ندخل هنا، نجي هنا. هاي لعيونك اني ما يا الله، اني الثالث مو؟ اي والله، بس كان لا تتصدر بتصير عن ابو جاسم. okay يا الله. M7. okay okay شيء okay، يعني مو special. لا حلو. هلا تصدر عن ابو جاسم، تصدرت انت. ابو جاسم ارجع للجنب لورا. والله رجعت على اللوب يعني قلب. هلا اجى دوري، اجى انهيكم على الاخير. بس حلوة هال M7. ها هاي حلوة، هاي قديمة ذيك. طاوه الطاوه، شوف الطاوه هم حلوة. شوف هالطاوه اسطورية. هاي مسك هم. ايه مثل قلب التلجيع. قلت لك مسك هم. ايه طبعا انا قلت لك، بس انا ما عندي، قلت لك تلجيع عندي بس ما عندي الاخ، يعني حسابي الاول بالشعبيه ما عندي 2 مثل طاوات، ما اتوقع قلبي. انا اتوقع هاي مولوني. هذا شيء، بس هذا الصقمه هذا من يلبس؟ ايه هذا ورا هذا امير يلعب اشياء. امير خلينا نشوف. غالي 1600 شده كل 10 سحبات. دوشكا. لا بس انا بعدني بالصداره قلبي، بعدني بالصداره. لا بس بعدني بالصداره. حمودي مالك، هذا بالي مالك، ممكن تقاسم؟ اتو ليش ما نسويها سنجلات؟ اتو سنجلات عشان لا اسمع اسمع. هلا شوف اترو، لا شوف، بلشنا بابو جاسم ونهينا بدوشكا. صح يعني هلا نبدا سنجلات. حمودي لازم توافق. وافق خلاص اجباري، لحتى ما توافق. ما اجباري عندنا. جبران لك اترو. انا؟ ايه. وانا ايه. دوشكا. انا. ابو جاسم. عاش. انا. شنو هذا؟ شنو هذا يدخل بالراس؟ هسه اقول لك شنو هذا. شنو هذا؟ حديد مقطعين وخليه على راسي. ها تنك؟ اما لو تنطيني ببلاش ما دوم دوم دوم. اها وصل. يا الله. والله رجعه. دوشكا. دوري. معروف ابو جاسم. لا حبيبي بعدني بالصداره. انا. ها والله عبرتك خلاص اطبق بصفحة. وربي قوية. لا يا ربي طومي وربي تطور. اي اطبق بصفحة، اذا ما تطبق جمهوري صعد يطبقوك بصفحة. What you doing bro؟ Let's go. كمل. Oh my God. Knock. شايف من يتعاركون 12 جولة ملاكمة boxing، وبالاخير هذا المتصدر ياكل له بوكس واحد يتنوك وخلاص knock down يخسر كل ما سوى 12 round. هي بس والله احكي صراحة مودي، ما كانك تايسون ومحمد علي كلاي و نفس الصراحة. انت ما جبت غير شغلتين، انا جبت 6 شغلات 7. بس هذا يسمى كل الشغلات. لا ما يسوى هذا. يلا اخر ضربه لي، اخر ضربه لي. باوع متطورة يعني. انا عندي امل، اعوف 10 سنوات اقدر اجي اطورها. باوع اللبس. انا عندي امل. اوف وسعهم. Okay. اخر ضربه. عندك امل؟ تفضل. هذه الامل؟ وعليكم السلام. دوشكا الثاني ابو جاسم الثالث اثر الاول. حبايب طيبين، شكرا وجودكم. اي والله ما انا مو رضيان، والله انا مو رضيان. هاشتاج اثرو تايسون. ابو جاسم احكي لك كلمة ابو جاسم. هاشتاج طلعت 7 شغلات. لا قلبي والله الجمهور مشاهدين. والله اخويا والله اسمعني، ترى سلاح متطور جابه يعني. يا ابو جاسم شو نسوي؟ دوشكا شوف، دوشكا اسمعني، انت جبت شيء card خلي فيه لون احمر. هذا إيه شوف هذا لونه اسود يا معود. قلبي تعرف انا جبت دوشكا، تعرف انا جبت، انت ايش جبت؟ رحت جبت، انت رحت شوف السلاح من صدره يطلع. ايه شوف ابو جاسم دوشكا ايش سوى؟ راح وجاب هذا وجاب هذا بس. لا بعد حبيبي هذا وهذا. انا تعرف ايش جبت؟ انا تعرف ايش جبت؟ واحد خوذه وباوع. لا مو انت جبتها، لا انت تضحك علينا. انا جبت. انت ما جبت طاوه، جبت بس طاوه. هذا السلاح ما ينفع حبايبنا. والله انك خشنا حبيبي استسلم. يلا انت ابو جاسم طبعا انت بالاخير بدك تيجي الثاني ماكو. يلا روح. هذا لا انت ولا 10 مشكلات ما يجيب. لا انا جاي مسك لا 10 ولا 10. لا حمود لا شنو مثلك؟ انت جبت بطاقة من الصوت ما راح نستخدمها. هلا صارت ما تعجبك المرة الماضية. لا عجبنا، بس اشياء اندر واجمل وافضل. المتابعين يلا I am the winner. انت الثاني بس الخيرك هذاك ما ياخذ مكانك، انا ما اقبل. ما عنده اسم هذاك؟ ها ما عنده اسم؟ ولكم يا خوانه هيك عفتوني. يلا والله تخسي عليكم حبايبنا، والله حرام. تعتذر قلبي، هاي هي مرتبتك وهاي مكانك. تقدر ذاك اليوم فنشتكم. اليوم بالليل انت شوف، اليوم صناديق راح يجون، اليوم صناديق راح يجون بالليل، حيكون بعد كم ساعة لخ. اذا انت تيجي تاخذ ثارك راح اعبي كثير شده. تعرف ايش معبي؟ معبي 32,000 شده لحسابي الاحتياطي 32. اذا تيجي تعال خذ ثارك مني من دوشكا، تعال اخذ ثار اليوم بالليل. حبايب طيبين، اليوم مجزرة ملاكمة ثلاثتنا داخل الحلبة، انا ودوشكا وابو جاسم. شو من راح ياخذ الثار؟ احبكم موت، شكرا وجودكم، شكرا ابو جاسم، شكرا لتيفا شباب، تيفا دوشكا على التصوير. وحبايبنا اتمنى نوصل هالفيديو 250,000 like، ونشوفكم في فيديو جاي او بالليل. مع السلامة.